لقاو صعوبات كثيرة، لان هما الامكانيات باش يغيروا بعض les pièces نتاع هذاك الجهاز كان صعيب باش يتلاقاوها. على كل حال، زادوا لها un deuxième petit poste، un ANGRC 38. داروا يعني شاركوا بين هذوك وداروا les essais، ثم تلاقاو باللي les essais ناجحين. لما بوسوف علم باللي les essais نتاع البث ناجح، فكر في الطاقم اللي غادي يتكلف بإطلاق الرسالة نتاع جبهة التحرير.